همزة زبر أم، با زبر با، أبا. دال ألف دو زبر دن، أبدا. وقف أبدا. همزة زبر أم، حا زبر حام، أحام. دال بيش دون، أحد. وقف أحد. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آن لائن قرآن ٹیچر چینل پر آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں۔ آج کی اس ویڈیو میں ہم انشاءاللہ نورانی قاعدے کا لیسن نمبر 6 پڑھیں گے، تو آپ نے میرے ساتھ ساتھ اس لیسن کو ریوائز کرنا ہے۔ امید ہے کہ اس ویڈیو کے بعد آپ کو یہ لیسن اچھا سے آ جائے گا، تو سٹارٹ کرتے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ همزة زبر أ، با زبر با، أبا. دال ألف دو زبر دن، أبدا. وقف أبدا. همزة زبر أ، حا زبر حا، أحا. دال بيش دون، أحد. وقف أحد. همزة زبر أ، خا زبر خا، أخا. ذال زبر ذا، أخذ. وقف أخذ. همزة زبر أ، ذال زير ذي، أذي. نون زبرنا، أذينا. وقف أذن. همزة زبر أ، ميم زبر ما، أما. را زبر را، أمر. وقف أمر. همزة زبر أ، نون ألف زبرنا، أنا. وقف أنا. با زبر با، خا زير خي، باخي. لام زبر لام، باخيلا. وقف باخل. با زبر با، را زبر را، بارا. را زبر را، برارا. تا دو زير تين، برارة. وقف برارا. جيم زبر جام، عين زبر عام، جاع. لام زبر لام، جعل. وقف جعل. جيم زبر جام، ميم زبر مان، جمع. عين زبر عام، جمع. وقف جمع. حا زبر أم، سين زبر سا، حسا. دال زبر دم، حسد. وقف حسد. حا زبر أم، شين زبر شام، حشم. را زبر را، حشر. وقف حشر. خا زبر خا، شين زير شيم، خاشي. يا زبر يا، خاشية. وقف خاشي. خا زبر خا، لام زبر لام، خالم. قاف زبر قام، خالق. وقف خالق. خا بيش خو، لام زير لي، خولي. قاف زبر قام، خلق. وقف خلق. ذال زبر ذم، كاف زبر كام، ذكى. را زبر را، ذكر. وقف ذكر. را زبر رام، فا زبر فام، رافع. عين زبر عام، رفع. وقف رافع. را زبر رام، قاف زبر قام، راقا. با زبر با، راقابا. تا دو زير تين، راقابات. وقف راقابا. سين بيسو، را بيسرو، سورو. را دو بيسرون، سرور. وقف سرور. سين زبر سام،
فا زبر فا سفا را زبر را سفارا تا دو زير تين سفارة وقف سفارة صاد بصو حا بشعو سوحو فالف دو زبر فال صحفا وقف صحفا وزبر وام سين زبر سام وسا طالف دو زبر طن وسطا وقف وسطا طا زبر طام با زبر بام طابا قاف دو زرق طبق وقف طبق طا زبر طام با زبر با طابا قف ألف دو زبر قن طبقا وقف طبقا طا بيش طو وو يا دو زبر ون طوبا وقف طوبا عين زبر عام با زبر با عبا سين زبر سام عبسا وقف عبس عين زبر عام دال زبر دام عادا لام زبر لام عدلا وقف عدل عين زبر ع لام زبر لام على قاف دو زرق علق وقف علق عين زبر ع ميم زبر ما عما دال دو زير دين عمد وقف عمد عين زرعي نون زبرنا عينا بالف دو زبر بن عنبا وقف عنبا غين زبر غام با زبر با غابا را زبر را غبارا تدو بشتن غبرة وقف غبرا فا زبر فا عين زبر عام فاعا لام زبر لام فاعل وقف فاعل قاف زبر قام تا زبر تا قاتا را زبر را قاتارا تدو بشتن قاتارة وقف قاتارا قابشقو تا زيرتي قوتي لام زبر لا قتل وقف قتل قاف زبر قام دال زبر دا قادا را زبر را قادر وقف قادر قابشقو را زري قوري همزة زبر قوري وقف قوري قاف زبر قام سين زبر سام قاسا ميم دو بيشمون قاسم وقف قاسم كاب زبر كام با زبر با كابا دال دو زير دين كابد وقف كبد كابيشكو تا بيشتو كوتو بادو بيشبون كتب وقف كتب كاب زبر كام سين زبر سام كاسام با زبر با كسب وقف كسب كاب زبر كام فا زبر فام كفا را زبر را كفر وقف كفر كافشكو فافشفو كوفو و ألف دو زبر ول كوفو ول وقف كوفو و لام بيشلو با زبر با لوبا دل ألف دو زبر دل لوبدل وقف لوبدا لام بيشلو ميم زبر ما لوما زا زبر زا لوما زا تادو زيرتين لومازات وقف لومازا لام زبر لام ها زبر غا لها بعد زير بين
لهب وقف لهب. ميم زبر ما سين زبر سا مسا دال دو زير دين مسد. وقف مسد. نون زبرنا خا زير خي ناخي را زبر را نخيران تادو زبر تل نخيرة. وقف نخيران. او زبر وام جيم زبر جا وجا دال زبر دا وجد. وقف وجد. او زبر وام سين زبر سا وسا قاف زبر قا وساقا. وقف وساق. او زبر وام قاف زبر قا وقا با زبر با وقاب. وقف وقاب. واو زبر وام لام زبر لا ولا دال زبر دان ولدا. وقف ولد. او زبر وام ها زبر غام وها با زبر با وهابا. وقف وهاب. ها پیشو ميم زبر ما هما زا زبر زا هما زا تادو زيرتين هما زاتين. وقف هما زا ها پیشو دل يدو زبر دل هدل. وقف هدى. अगर इस वीडियो में आपको कोई लफ्ज़ वगैरह समझ नहीं आ जाए तो डिस्क्रिप्शन में दिए गए नंबर पर आप हमसे रब्ता कर सकते हैं और ऑनलाइन कुरान करीम पढ़ने के हवाले से भी आप हमसे रब्ता कर सकते हैं। अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।